يا خويا عامل كيف وزاي وفرحان. فرحتي صحيح مازالت ما كملتش على خاطر المنتخب التونسي مازال ما ضمنش الترشح نتاعو، لكن فرحتي نتاع الليله اللي بديت بها الليله انه المنتخب الجزائري ترشح للدور الثالث، وبقدرة ربي باش نلقاوه في مونديال 2022 اللي باش يدور في قطر. وراهي مباراة اليوم ما كانش سهل، باش نعاود نقول لك نفس الكلام على خاطر بوركينا فاسو جت اليوم عندها امل انها باش تترشح، اما اللي ماش عرفته ماش باش تلعب في اي ميدان رغم التعادل ورغم مباراة ما كانش سهله ورغم السيناريو الكل. اما اللي يهمنا في الاخر حاجه برك، انه المنتخب الجزائري تاهل. الاغلاط واللي صار اللي ما يعجبش واللي يعجب تنحكي عليهم بعد، اما اللي يهم في الاخر الترشح الاول في الترتيب نتاعك، الترشح للدور الثالث. الناس اللي ما تفرجتش ولا ما تابعتش المباراه باش ناكد لكم كلام اللي المباراه هذه ما كانت سهله على المنتخب الجزائري، نظرا اللي لعب ضد منافس عنده امل انه باش يترشح للدور الثالث. حتى على المباراه انها تلعب في الجزائر، لكن المنافس هذا عنده امل. الصيح لعب بلوك با ومسكر التالي ولينا كثافه عدديه كبيره في دفاع بوركينا فاسو، لكن منتخب منظم تكتيكيا، منتخب اللي كل كونتر اتاك قام بهم الا ما سبب خطوره على رئيس المبولحي. ابرز مثال الهدف اللي سجله الاول في كونتر وفي كوره في ظهر مدافعين المنتخب الجزائري. هذه نقطه من النقاط اللي اكيد جميع بالماضي تو مش باش نحكي عليها، لكن بالوقت باش نحكي عليها على خاطر ما صارتش مره بركه، صارت برشا مرات ولينا برشا مرات تتعاود. اللي يهمنا تو مش هذا، اللي يهمنا في الباهي تو. اما زيد نحكيو على المنتخب الجزائري هجوميا ابدع. انا نشوف البونتو الاول التريونغل اللي تخدم والكوفرون كيفاش لعبت فيسع من بن ناصر وسليماني بتوش بركه البليلي. خويا بونتو يتقرر، تجيب عباد تحط لهم بونتو هذاك تخليهم يتفرجوا، تقراهم كوره، تفرجهم في الكوره يعملوا كيف على الكوره هذيك. راهو والله بونتو يتقرر، راهو بونتو ماهوش بالسهل. سواء كيفاش تخدمت الخدمه، سواء سليماني كيفاش تخذا كوره، سواء بليلي كيفاش تحرك، سواء لابيل دو بال تاع بغداد واللي صيبها لرياض محرز. راه نعاود ناكد لك بونتو يتقرر. حتى البونتو الثاني كيف البليل بدز اسيست مباراة اليوم 5 ولا خميس، ربي يبقى عليه الستر. وبرجولية خليج ماشي بلاصتو، صحيح ملاعبي تمنيناه انه يعمل كارير خير من هكاك بألف مرة، الله غالب صار اللي صار، لكن ملاعبي عنده امكانيات كبيرة. ولهذا نحكيو على حاجة اخرى كوتي تكتيك اللي جا بالماضي شوط بشوط. شوط اعتمد تكتيك معين، اعتمد فورماسيون معينه، والشوط الثاني اعتمد فورماسيون اخرى. الشوط الاول بدا بال4-4-2، حاول في الوسط انه يسكر ونجح في ذاك، ما خليش بوركينا فاسو انها تحاول تسيطر على الوسط، سكر كما يلزم، بلوك كان مؤخر كان مسكر، لكن كان فما مشكل دفاعي صغير كالكور اللي في الظهر اللي لازم يتصلحوا من هنا. المباراة الجايين سورتو في الدور الثالث لازم الاخطاء اللي صاروا مباراة اليوم ما يتعاودوش. من ناحية اخرى الشوط الاول عرف اللي بوركينا فاسو مسكر التالي وقاعد تلعب بلوك باو، فما كثافة عددية كبيرة معنا سليماني وبغداد يلقاو روحهم منفيين في برشا مرات. صحيح سليماني عمل شوط ممتاز، لكن بغداد كنت نستنى حاجة خير من هكاك، كنت نستنى في مردود احسن من هكاك. الشوط الاول الشوط الثاني حاجه اخرى جمله واحده. الشوط الثاني جنب بالماضي غير الرسم التكتيكي نتاعو، رجع للرسم التكتيكي العاده 4-2-3-1 ونجح، ولا 4-3-3 نجم نقولوها زاد نجح. في غولي هبط عطاه بلوس في خط وسط الميدان كصانع العاب ولا حتى كثالث في الوسط، نجم نقولوا زروقي اكثر كوسط ميدان دفاعي قدامه بن ناصر وفي غولي. في غولي اول ما هبط بعد خدمه مزيانه يلقى روحه مسجل الهدف الثاني، هدف التقدم، ومن بعد جاء ضربة جزاء في الدقيقة 84. هذاك موضوع آخر. نفس الحكاية الأخطاء الدفاعية الكور اللي في الظهر مش لازمين يتعاودوا، سواء في الدور الثالث ولا حتى إن شاء الله في كأس العالم. خاطر أنا واحد من الناس عندي أمال كبير ياسر إنه المنتخب الجزائري في كأس العالم باش يعمل حاجة وباش يوصل لبعيد. بالإفكتيف اللي عنده وش عمل في الكان ينجم يوصل لبعيد. وتذكروا كلامي تي مفيد. نرجع نحكيو على الماتش. اللي مباراة نعاود نقول لك ما كانش سهلة، سواء فريق المنافس حتى أرضية الميدان كي صابت المطر، لينا ولات الكرة ما عادش تمشي كما يلزم، لينا أي جوار حاب يعمل دريبل يبدا خايف لا يطيح ولا خايف لا يزلق، اللي ذيك ولا سبب آخر باش مباراة زاد صعوبة أكثر. وما هذا كل ما يعنيش اللي المنتخب الجزائري عرف كيفاش يجاري الماتش نتاعو، على الرغم اللي بوركينا فاسو جاو فرص، وعلى الرغم ان بوركينا فاسو في آخر درج عطات اللي عندها الكل وحاولت ونزلت القدام وطلعت البلوك متاعها وعملت كل شيء، لكن جمع بالماضي
عرف في الاخر كيفاش يموتيفي جواراته، اهم حاجه يخلي جماعته واقفه وما يخليش تعمل نفس الاغلاط اللي قامت بهم في البونتو الاول وفي البونتو الثاني. قام بالتغييرات اللازمه وبدل الرسم التكتيكي نتاعو، سكر على نقاط قوه منتخب بوركينا فاسو. ابار رباعي الدفاعي طلب من زروقي بن ناصر انهم يرجعوا اكثر للدفاع، انهم يدافعوا اكثر ويسكروا اكثر ويحاولوا هما اللي يتحكموا في الوسط، وفيغولي يكون كارير. اول ما تفك الكره يا تتعطى الفيغولي يا رياض من رحمه. صحيح ما تخلش كما يلزم مباراه عمل دريبل ولا اثنين ناجحين، لكن مطالب عليه انه يزيد يعطي اكثر مع المنتخب الجزائري، انه اللي قاعد يعمل فيه تو حاليا مع ويست هام يطبقوا مع المنتخب الجزائري. هذاك اش نحب نشوفوا النيفو زيد يطلع مع سعيد بالرحمه مع المنتخب الجزائري، كيف انه ينافس على بلاصتو. يوسف البليلي صحيح عنده امكانيات كبيره، لكن حتى سعيد بالرحمه عنده امكانيات كبيره، زوز ملاعبيه كونكيرونس قويه ياسر بيناتهم واضحين. سليم سليماني تبارك الله تحول كبير مولا المون، الملاعبي حاضر، الملاعبي فارق بين الموسم الماضي والموسم الحالي، هنكونوا واضحين. مع ليون قاعد يتألق بشوية وقاعد يعاون حتى في المنتخب الجزائري حاليا، هو الهداف التاريخي للمنتخب الوطني الجزائري، وان شاء الله خويا يسلم عليه وان شاء الله يكمل في تسجيل اهداف مع المنتخب الجزائري. رياض كيف عمل مباراة محترمة سواء دفاعيا سواء هجوميا، نحكيو تكتيكمون رياض قام باللازم. حسين بن عيادة مباراة اليوم على الرغم في نجم الساحل نشوفوا فيه كقلب دفاع، مباراة اليوم لعب كظهير ايمن، احسن معوض ليوسف عطال حاليا، حسب ما نشوف احسن معوض نحكي في المنتخب الوطني الجزائري في الافكتيف اللي عنده في استجهاد. حاجه ثانيه ظهر لي جانب الماضي ووصل بن سبعيني انه باش ما يدخلش في الديويل في التشنجات، نحكي في كل كلام في تاكل في ورقه صفراء هكاكا فيها كلام على الاربيتر، ظهر موسى يخمم في الدور الثالث. نعاود نقول لك نفس الكلام، خاطر اللي يقدر ورقه هكا ولا اي حاجه ترسيله ما يلعبش الدور الثالث. كونوا واضحين دفاعيا نفس الكلام اللي قلته لك، اللي الثنائي الدفاعي مندي وبالعامري قام بخطا. مباراة اليوم الكور اللي في الظهر عاناو برشا فيها، واللي لازم جانب الماضي نعاود نقول لك من بعد مباراة هذه معناتها اول بدايه الترابص الجاي يلقى حل للمشكل هذا. التغييرات اللي قاموا واللي صاروا عطاو البلوس، سواء في غولي اللي هبط اللي عطاها وزن اكثر في خط وسط الميدان وساعد اكثر الهجوم، على خاطر فارق بين الشوط الاول هجوميا للمنتخب الجزائري والشوط الثاني فارق كبير. الشوط الاول لقينا ثنائي بركه قدام اللي هو سليماني بغداد، الشوط الثاني لقينا فيغولي رياض البليلي وسليماني، حاجه باهيه. من بعد هبط سعيد بالرحمه وصاروا تغييرات اللازمين، حاجه باهيه. ابار هذا بوتو ما عندي مزيد نحكي معك. الحمد لله عاود نقول لك الحمد لله على خاطر مباراة ما كانت سهلة جملة واحدة، مباراة بالحق راهي صعيبة، راك تلعب كونتر منتخب منافس ديريكت ليك، كونكورون ديريكت ليك، بيناتكم نقطتين ولا ثلاثة ولا اللي هو نقطتين بيناتكم، ماهيش تكون سهلة. على خاطر الله اللي قدر الانتصار هو يترشح، التعادل صحيح يرشحك، اما على اللي قادر الانتصار هو يترشح، هو بيدو في مخه كي جاي عندك الامل الصغير انه باش يترشح وانه باش يسجل وانه باش يحاول باش يجرب، على خاطر ما عنده شنو خاسر، على خاطرها اخر مباراة خابت ولا صابت. لكن جنب الماضي حضر المباراة نتاعو كيما يلزم، على الرغم الشوط الاول نعاود نقول لك ماناش مقتنعين 100%، لكن نشوفوا على النتيجة النهائية مقتنعين به. صحيح حبينا انتصار، حبينا توفى بانتصار، توفى باحلى ما فما، اما في الاخر اللي يهمنا الترشح للدور الثالث، والحمد لله صار الترشح هذا، وان شاء الله زاد يصير الترشح لكاس العالم 2022. بوتو ما تنساش انك تتابعنا على الباج فيسبوك وعلى انستغرام، وملتقانا في الفيديو الجاي. في الامان.